واجيو نحضروا مع بعضياتنا الاجنحة ديال الدجاج بواحد la sauce كتجي خطيرة ولذيذه بزاف. كتاكلوها في المطاعم ولكن كتصوبوها في الدار كتجي احسن. جربوها وغتوليو مدمنين عليها. اول حاجة كناخذ جناوح ديال الدجاج، الكمية كتبقى على حسب الرغبة ديالكم، كتقطعوهم على جوج. كنزيد فيها العطريه اللي غتلقاوها مكتوبة لتحت، شوية ديال الموطارد، شوية ديال الحار، وكنخلطوا هذا الشيء. سواء تبيتوها ليلة كاملة، غتخليوها على الاقل واحد ساعة ساعتين، عاد باش من بعد كديروهم في لاطه اللي كتدخل الفران، كتحطوهم بهذه الطريقة هذه، كتخويو فوق منهم شوية ديال زيت زيتون وكتدخلوهم حتى كيطيبوا وكتخرجوهم. voilà من بعد ما طابوا كندوزو نوجدوا la sauce المرافقة اللي كندير فيها الزبدة، كيتشوب، الصلصه ديال الباربيكيو، عندي هنايا الصوجه. جميع المكونات غتلقاوها مكتوبة لتحت بالعبار. كندير شوية ديال الهريسه، شوية ديال الموطارد، انا هنا درت العسل، يمكن لكم تعوضوه بسنيده ولا ديروهم بجوج، شوية ديال البزار، بودره ديال الثوم التحميره، وكنزيد واحد شوية ديال الماء وكندير عليها عافية مهيله حتى كتعقد ليا la sauce بهذه الطريقة هذه. كنحيدها، كنزيد عليها جناوح ديال الدجاج اللي déjà طابو، كتخلطوهم، كتخليهم حتى كيندمجوا العناصر مع بعضياتهم، يعني كتبقاو تخلطوا، تقدروا ترجعوهم حتى على العافية باش كيسخنوا مزيان داك الجناوح ديال الدجاج. صافي، ومن بعد كتحطوهم هكا في طبق ديال التقديم. راه ما يمكنش شحال كيجيو معلكين بنان، هذاك المزيج ما بين الحار والحلاوه خطير. جربوهم، وكيف ديما كنتسنى التطبيقات ديالكم. بالصحة والراحة، الى وصفه مقبله.